مرحبا بالجميع. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم. محاولة اعتداء أوان الشرطة، توقيف رشيد نكاز، توقيف، محاولة توقيف رشيد نكاز من أعوان الشرطة. راكم تشوفوا، براكم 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 براكم. شاف خوا خوا، شاف خوا خوا. راكم تشوفوا الشرطة بقوة. Libérez رشيد نكاز، رشيد نكاز لم يقولوا عليه. شوفوا الشعب الجزائري كيفاش واقف معاه. شوفوا الشعب الجزائري. الشعب ما خلاش، الشعب ما خلاش الشرطة. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك. Audio Jungle.